السلام عليكم اخي رضوان، شكرا برومو رضوان، راني توصلت بالامانة ديالي وكلشي هو هذاك، ما شاء الله تبارك الله عليك. و نوريكم كلشي اللي عندي. خديت عنده هذا سخان ديال الماء 2 لتر inox، حاجة مزيانه، راني خدمت به ما شاء الله ما شاء الله، زوين دغيا كيطيب ليا الماء اوتوماتيك. اوتوماتيك، كيطيب الماء وكي يتسد بوحدو. وعندي هاد الطحانه ديال القهوة وحتى العطريه اخرى راه زوينة بزاف. وعندي هذا الطراب فيه جوج سميتو. وعندي هذا Moulinex ديال inox 350 واط، والكاس ديالو ديال الدجاج، والكاس ديال العطريه حتى هي ديال الدجاج، حاجة مزيانه الحمد لله. شكرا رضوان من مراكش، واللي بغى الرقم ديالو مرحبا، واللي بغى يتواصل معاه ويشري عنده شي حاجة مرحبا، راه عندي الرقم ديال الواتساب ديالهم، اي حاجة طلبتوها من عندهم غادي تشدوها بكل صدق، انسان مزيان. وعندي الهشوار راني خدمت به حتى هو، راني ركبت هاد الاماس جاو حتى هما بحال هكا كتركبوهم 4 ديال الاماس، راني ركبت واحد وخدمت به. وعندي هذا ديال الكريمة، هذا ديال الكريمة ديال الحلوة. وعندي هادو ديال المكسرات، هادو الا بغيت نطحن اللوز ولا كاوكاو ولا المهم المكسرات كاملين كيطحنهم، اللي بغى يطحنهم مزيان، اللي بغى يخليهم مهرمشين راه زوين بزاف، حاجة مزيانه. inox حتى هو كبير ما شاء الله. المهم شكرا اخي رضوان، شكرا بزاف. inox والغطا ديالو ديال البلاستيك نتوما كتشوفوا بالطبع ديالو كلشي حاجة مزيانه. كنشكر اخي رضوان بزاف، وان شاء الله هذه ماشي المرة الاولى، هذه ان شاء الله باذن الله ماشي المرة الاخرى، عفوا هذه ماشي المرة الاخرى ان شاء الله باذن الله. اي حاجة بغيتها غادي نشريها من عنده ان شاء الله باذن الله. وحتى نتوما اللي بغى الرقم ديالهم كما قلت لكم، اللي بغى الرقم ديالو راه عندي الرقم ديالو، وحتى الفيسبوك ديالو اللي بغى الفيسبوك ديالو يتفرج في الفيديوهات ديالهم ويشوف السلعة اللي عندهم، راه عندي السمية ديال الفيسبوك ديالهم، تخفيضات رضوان مراكش، تخفيضات رضوان مراكش. والمهم هادشي اللي عندي، وان شاء الله باذن الله غادي ندير الشهوات وغادي نشاركو معكم ان شاء الله باذن الله، نشارك معكم العصير ديال Moulinex، نشارك معكم ان شاء الله باذن الله الشهوات اللي درت اللي غادي نديرهم ان شاء الله في ال hachoir، تشرموله وداكشي كامل والكفته وكلشي ان شاء الله باذن الله نشاركها معكم، ونشارك معكم ان شاء الله باذن الله الكريمة ديال الحلوة اللي غنصايبها، وحتى العطريه ان شاء الله غير نمشي للسوق غنجيبها ان شاء الله باذن الله، وغادي نطحنها قدامكم وغتشوفوا كلشي. والسخان ديال الماء ان شاء الله اللي غادي نحط فيه الماء غادي نشاركو معكم ان شاء الله باذن الله، وغتشوفوا ملي غادي يطيب الماء غادي يتسد بوحدو، راه حاجة مزيانه ان شاء الله باذن الله. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنساونيش وما تنساوش رضوان، ما تنساونيش بالجيم ديالكم الى عجبكم الفيديو، ودعموني. وغادي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبالنسبة لهذا السخن ديال الماء، الناس اللي ما كيعرفوش يشغلوه، ملي غادي تاخذوه راه كلشي كاين في هذا الورقة، انتم كتشوفوا 1 ها كي كديروا. اولا كتحلوا الغطا كتحلوا هذه وكتعمروه بالماء وكتحطوه فوق هذاك اللي فيه ال prise اللي كيسخنوا، هذا التحت ديالو كتحطوه فوق منه. وهذا ها هو دابا كيطيبوا الماء وكتضغطوا على هذه. كاينه واحد البوطونه فوق، ها هي كنبركو عليها طلع الفوق بحال هكا صافي كيشعل. هذا راني خدمت به ما مسحتوش، خدمت به ما مسحتوش صافي. كتخليوه ملي كيطيب الماء كيتسد بوحدو. والمهم هادشي اللي كاين، وكنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وما تنسونيش.